السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى نلقاكم هاد لا فيديو وانتم في صحة جيدة. غادي نهضروا خوتي اليوم على ديك الراقصة، غادي نهضروا على مايا ديك الخامجة بهذا المصطلح. بغيتكم الاخوان ديروا لي كيت وتصنتوا مزيان الفيديو، تبارطاجيو ودو ريجيم. اليوم خوتي كينتشر واحد الفيديو. اليوم خوتي انا داخل فيسبوك كنتفاجئ بواحد الخنزه خوتي كتشطح وسط البحر وكيكبوا عليها الماء، وقالت اخوتي بوجهها احمر بان المغاربه يدخلوا سوق راسهم وهذوك خانزين، وديجا كانت قالت لنا حنايا خانزين. اذا اي واحد كيبغي هاد المايه تم اعتقال ديالها بغيتو يبارطاجي هاد لا فيديو، بارطاجي في الواتساب، تويتر، انستغرام. بغينا خوتي هاد السيده هادي تراجع شويه وتدخل سوق راسها، حيت ديما خوتي كانت تخرج وكتسب خوتها المغاربه. اذا في هاد لا فيديو غادي نعرفوا كيفاش حتى قالت هاد الهضره هادي. كنظن على ان المغاربه كلهم شافوا الفيديو، كلهم بارطاجاو، كلهم داروا ديسلايك الفيديو. لايك الفيديو اخوتي. في هذا الزمن ديال فيروس كوفيد 19 خص الناس تدخل سوق راسها، والسيده داخله لينا اخوتي وخارجه طول وعرض فينا، وحقا ما حقا دخلوا سوق راسكم، ولا كان البحر مسدود في مدينتكم سيروا تبحروا في الواد. اذا الاخوان هاد السيده اخوتي كتحدانا حنايا كاملين. بغيت اي واحد كي يعني بغاها يتم الاعتقال ديالها بغيتو يبارطاجي هاد لا فيديو. كلنا اخوتي ضد هاد السيده هادي. علاش؟ لانها تمادات بزاف وكتسب في المغاربه، وخارجه لنا اخوتي في فيديو شبه اباحي وكترقص عادي، ما كاين حتى شي حاجه. قلت لهم حقا ما كاينه والو، انايا ناشطه مع الاصدقاء نتاعي. ايوا الا كنتي ناشطه مع الاصدقاء نتاعك ما فيها باس، حتى حنا نشطو معاك، حتى حنا عيطي لينا ونشطو معاك حتى حنايا ونساو الغمه. اذا الاخوان في هذا لا فيديو بغينا نقولوا ان هاد راقصه مايا من حقها انها تنشط، ولكن باحترام. شفتوا الفيديو خوتي لابسه غير سترينغ، ولابسه خوتي واحد اللبس مفضوح بزاف. حنا خوتي ضد هاد الشيء، واي واحد كان ضد هاد الشيء وما كيبغيش الاباحيه بغيتو يبارطاجي هاد لا فيديو، بارطاجي في الواتساب، تويتر، انستغرام وفيسبوك. بغينا خوتي هاد السيده هادي يتم الاعتقال ديالها، حيت ديما كتخرج بفيديوهات كل عام كدير لينا فضيحه، كل عام كتورينا فضيحه، كل عام اخوتي ما كتوريناش شي حاجه مزيانه اللي كيستافد منها المجتمع، غير الفضائح. اذا الاخوان هاد مسخوطه الوالدين غادي تدوز اكفس اسبوع في الحياه نتاعها، زائد الاسبوع اللي كانت دوزاتو ديجا مع اليوتيوبر. دابا غادي تدوزوا الاخوان في اكفس اسبوع في حياتها. اذا بغيتكم تبارطاجيو هاد لا فيديو، الا كنتي مهتم باعتقال ديالها بارطاجي لا فيديو الاخوان.